شوربة دجاج سهلة وسريعة، اللي ما له خلق خلي يجي ويشوف شلون الشوربة كلش سريعة ما شاء الله. عندي هنا دجاجة تقريب medium، بعدني ما غاستها لحد الآن. هنا أقدر أراويكم الخضرة، أي نوع من الخضرة موجود بالبيت متابعينا تعالوا وسووه. هنا شنو عندنا؟ جبنا الجدرية. أول بداية نصلي على محمد وآل محمد. راح نخلي شوية زيت حبايبي، الزيت زيتون ما يتحمل إنه تحرقونه، لازم فد شي بسيط، والنار دائما تكون منصاية. هسه ايش راح اضيفن؟ اضيفن حبة واحدة مال بصل ناعمة وشوية ثوم، وراح نحمسهن على السريع، ما اريد انه يحترق مثل ما قلت لكم. ايش راح اسوي متابعينا؟ اجيب خاشوقة واحدة مال الطحين واضيفها للثوم والبصل، نظل نحرك المكونات نكمل. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا هاي الشوربة راح تعتمدوها متابعينا، كلش طيبة وسهلة وسريعة. هنا أنا عندي أي نوع من الخضرة عندكم، عندي بروكلي، بصل، بوتيتة، جزر، سبانخ ضروري جدا متابعينا. ومثل ما قاعد تشوفون ما شاء الله تبارك الرحمن. وحتى عندي فاصوليا من هاي الخضرة أني طبعا بالمجمدة مجمدتها، راح أضيفهن هنا مثل ما قاعد تشوفون للحمسة. حمستن شوية الدجاجة، غسلتها وسلقتها وصارت جاهزة، وهيل وبهارات كلها تمام. فلسناها. وش راح أضيفن؟ أضيفن هيل وبابريكا، وعندي 7 بهارات، وعندي حبة واحدة مالت ماجي. وهنا أنا حسب الرغبة طبعا عندي نومية بصرة، أنا أحب أنها شوية تكون بيها حموضة ما شاء الله حبايبنا. وراح نحمس المكونات كلهن. ايش راح اضيف؟ اضيف مي مالت الدجاج، صار كلش طيب ال soup، نضيفه للشوربه. طبعا النار ناصيه، وش راح اسوي؟ راح نغطيها ونخليها براحتها مثل ما قاعد تشوفون. بنفس الوقت متابعين تسبكت وصارت كلش طيبه ما شاء الله تبارك الرحمن، وصبينا وصارت الامور جاهزه. هسه ايش راح نسوي؟ عندكم توست، عندكم صمون، عندكم خبز، شويه تحمصونه بالفرن. أنا عندي هذا التوست حمصته وشوية بصل، وصار الشغل مرتب وشوربة كلش طيبة. ألف عافية علينا وعليكم. لا تنسونا من ال like والاشتراك وتفعيل الجرس يا أجمل متابعين، وإن شاء الله نجيكم بفيديو جديد وجميل حبايبي.